السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ تنتمنى تكونوا بصحة جيدة يا ربي، امين. اليوم يلا معايا غادي نديكم لعالم اريناس، la marque اريناس. هاد la marque كتحتوي على مجموعة من المنتوجات التجميل الطبيعية والعلاجية، وعندها الحل الأمثل بزاف المشاكل ديال الشعر والجسم. هاد la marque اريناس عندها جودة عالية وفعالة وبشهادة بزاف ديال الناس. كنتمنى تدخلوا الانستغرام اللي سميتو arines.bio وغتعرفوا على بزاف المعلومات على عالم اريناس. زيونات، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ نتوما على خير؟ ها نتوما شوفوا الصناعة التقليدية ديالنا، شوفوا les bijoux ديالنا ديال النقره، ياك ديال النقره هادشي؟ ايوا كي جاني؟ زوين ولا؟ واخا لابسه ال manteau، واخا لابسه الرومي. المهم جيت اليوم هنايا المعرض la marque اريناس، منتوجات كدير منتوجات طبيعيه. انا غادي نشاركها معاكم. عندها المحل ديالها في جديدة وجات هنايا المعرض. اسميت هذا المعرض؟ المعرض ديال الصناعة التقليديه. اللي العنق هذا العنق في طريق موروكو مول من جهة البحر. المهم انا غادي نشارك معكم المنتوجات هنايا. عندها داكشي زوين، اللي بغات تحمر الحنيكات واللي بغات تزيد في ال volume واللي بغات شلا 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 بزاف بزاف الوجه والتنقيه و les masques والزيوت والكحول الطبيعي ديال العينين، العزلات، كحل العوينات. ايوا زيد وزيد بزاف بزاف. ها نتوما تشوفوا معايا اشنو هو داك تكتيف الرموش، اللي بغات تزيد في وهذا الشيء ال volume ديال الشفار. وهذا الشيء والله الا طبيعي وكيتصاوب على يديها ومزيان. هي كتصاوب هذا الشيء، زعما ماشي ياك خوله؟ عندك المصنع ديالك كتصنعي فيه كل شيء؟ عندنا l'atelier ديالنا. حتى شي نهار ونجي عندك جديده. ان شاء الله، مرحبا بك. آه ان شاء كلشي الله. طبيعي، يعني من كيتصيب ظروف هي صحية من اجي حدايا، اجي حدايا، اجي حدايا. كتمشي الكاميرا. لا، اجي حدايا. السلام عليكم، مرحبا بكم في عالم اريناس، عالم الرقة والجمال. المنتجات ديالنا اللي هي طبيعية وتجميليه وعلاجيه في نفس الوقت، يعني المشاكل الشعر، البشره، الجسم. غادي نعطيكم واحد الفكرة على المنتوجات ديالنا. كاينين عندنا الزيوت اللي كلهم مقطرين على البارد. كاين عندنا هاد الزيت هادي خاص خديجة تبداها، خاصة بالناس اللي كيعانيوا من تساقط الشعر والفراغات، يعني شي حاجة اللي très très efficace. نشوفوها نشوفوها. وهادو بعض الصور اللي هما حقيقيين، يعني ديال الناس اللي déjà جربوا هاد الزيت هادي، يعني حتى الرجال اللي في بداية الصلاة. هادي فيها مصيبة ب10 ديال الاعشاب و10 ديال نشوفوها. الزيوت. نشوفوها، هادي زوينة لهادي اللي عنده الفراغات ديال الشعر. هادي très très efficace. زيوت 10 اعشاب. 10 اعشاب. عاد عندنا les shampoings، les démêlants sans sulfate، sans parabènes، sans silicone، يعني شي حاجة اللي هي زوينة وكتليق حتى اللي خاص اصلا ما خصهمش يخطاونا بعدا les shampoings، وحتى الناس اللي عندهم الفروه ديالهم حساسة فراه مزيانه بزاف. كاين عندنا مقطر الورد، يعني vrai. يعني ال vrai، كاين اللي للشرب ولا التجميل، كاين اللي التجميل. وعندنا مسك الطهارة الحقيقي، مسك الطهارة ديال بصح، يعني هذا الا درتي واحد 3 jours، 3 ايام كيبقى. عاد عندنا les gommages، les masques، les crèmes، السيرومات، يعني كل البشرة شنو كيليق لها المشاكل اللي كيعالجوا. هذا ديال التين شوكي في المنطقة ديال الوالدة ديالي ايت بعمران، واجود تين شوكي في المغرب كامل هو ديالنا حنايا، حنا كنقولوا ليه اكناري. هذا اش كيدير هذا؟ مقشر. هذا مقشر، كاين السيروم، كاين la crème ديالو، غير باش ما نطولش بزاف. وعن تجربه هادشي زعما ماشي les produits كاملين، يعني قبل ما يعني كدير عليهم دراسه، يعني قبل ما كيتم البيع دراسه، زائد انهم كيدار عليهم تجارب. والحمد لله حنا déjà بادين في هذا ال domaine 3 سنين، يعني déjà كاينين عندنا les clients وعندنا الشواهد ديال les clients، كنبيعوا للجميع. المدن المغربية وحتى خارج المغرب. كاينه هاد البارفان هادي من هذه ديالاش؟ هادي من الابتكار ديال اريناس، بارفان حنا اللي صايبناها ديال مسك الطهاره. هذه كاينة الابتكار إقبال ديال بزاف اريناس. على مسك الطهارة وصيبنا فيه بارفان، يعني بارفان اللي كدار في الجسم وكدار حتى في الشعر. شوف حتى الشكل ديالها صراحة زوين. عندنا التبريمات اللي هما عبارة عن اعشاب وحناء، يعني كينقيو الذات، هذاك الغسول كينقيو الذات وكيصفيو البشره. ها هو التبريمه النيله، التبريمه ديال العكر الفاسي، التبريمه ديال الودعه، يعني هادشي كلهم زوينين ومجربين. يعني الا مشيتوا للانستغرام ديالها غتلقاو الشهادة ديال بزاف الناس، la marque اريناس. كاينين هاد les baumes à lèvres هادو اللي كيعالجوا لينا التشقق والمشاكل اللي كيكون في الشفايف، وحتى الناس اللي كيعانيو من الزروقيه، يعني شي حاجة اللي très très efficace. الزعفران. وهذه شهادة ديال واحد الزبونه قد وبعد من بين الشواهد، حيت ما يمكنش نحط كاع الصور هادو هادو من بين الناس الشواهد ديالي. اللي كانوا شاهدين على هاد la اللي marque déjà وجربوها. جربوها، انتم شوفوا الناس اللي شعرهم اللي كان خاوي وعمر. يعني صور حقيقيين الحمد لله. يعني les produits صراحة زوينين. وهذا شنو هو؟ هذا ماشي من الانتاج ديالنا، هذه حناء عادي ديال ماشي حنا اللي كنشروها. عاد كاينين les savons naturels. والكحول وداك الشيء. البلدي، العكر الفاسي، النيله. عطيت واحد الفكرة صغيرة على المنتوجات ديالنا، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. وكاين املو ديال الوالده، حيت الوالدة هي اللي مصيباه املو على حقو طريقو. ديال اكادير. حره وبزويته ديال الاركان واللوز، املو واعر ولذيذ. وهادو بعض من المنتوجات ديالنا، نتمنى لكم الشفاء على قلوبكم ومرحبا بكم. بارك الله فيك. ايوا انتم الزيونات، شاركت معكم بزاف ديال المنتوجات ديالها طبيعيه. ان شاء الله مرة اخرى نمشي عندها جديده، غادي راه بنت خالي، نمشي عندها جديدة ان شاء الله ونشارك معكم المحل ديالها في هذه المنتجات، وغادي يبان لكم هذا الشيء اكثر اكثر، وغيكون منظم بواحد الطريقة اللي هي زوينة بزاف. وصراحة المنتوج الا دخلتوا عندها الانستغرام ديالك شنو هو؟ اريناس.bio. .bio. اريناس.bio، يعني دخلوا الانستغرام ديالها وغادي يبان لكم هاد الشهادة ديال الجميع، وغيبان لكم هاد البرودويات وهاد الشيء، يعني عنده فعالية زوينة بزاف. حتى انا غادي نبدا ناخذ من عندها. هاد الوجه عندي نشف بزاف. كاينين هادو les silicones ديالهم médical، هادو شنو كيديروا؟ لان البشرة ديالنا ملي كيبداو les rides، donc راه بدات كتفتقد لينا مادة الكولاجين. هادو كيحفزوا لينا، كيفرزوا لينا la collagène في البشرة ديالنا وكيحفزوا الدورة الدموية في البشرة ديالنا. بحال هاد الشكل بحال هكا ياك في البشرة ديالك، وكتبقاي ديري بهم ماساج، وضروري كديري معاهم هذه كديرها حول العين، وضروري عكس كتخدميهم عكس الجاذبيه، وضروري كديري معاهم الزيت ومنها نيت كتستافدي من الزيت اكثر او la crème وباش ما كديريهاش على peau ناشف، كديريها على لا، ضروري خصك la peau ديالك تكون فيها الزيت او la crème. كتبقاي كتخدمي بهم بحال هكا عكس الجاذبيه، تخدمي بزيت اللوز، زوين. زيت الارغان، زيت الشوكي. بصح. يعني هادو راه هو الحل ديالك خديجه. دابا نديرهم ان شاء الله. وهادو شنو هما؟ هادي زيت ال coco، يعني اللي حتى هي طبيعية 100%. هذه بالنسبة باش كتليق هادي؟ للتجميل وحتى الاكل، لانها خالية من اي اضافات. بصح ناس كيديروها في الماكله، في les salades ولا في يعني الناس اللي كيديروا الريجيم ما كيبغيوش الزيوت المهدرجه، فراه هذه زيت وهذه ال coco. شنو هي؟ صباغه الشعر الطبيعية اللي عبارة عن اعشاب وحناء، يعني منها كتعطي اللون ومنها كتقوي الشعر. بال marron ولا بالحمر؟ كاين ال marron ال acajou. acajou. هنا كنت كناخد معلومات من عند la marque اريناس على المنتوجات التجميلية الطبيعية. اكتشفت أنها منتوجات طبيعية، يعني مصوبة عن جدارة واستحقاق، خصوصا أن خولة دارسة دراسة معمقة على هذا المجال، وكذلك. يعني من اصل ام امازيغيه، ومن صغرها وهي كتعشق هاد الميدان، يعني واحد الحب لهذا التجميل الطبيعي، يعني بطريقة طبيعية. ما شاء الله دابا تجربه 3 سنوات ماشي سهلة، ولقى واحد الصدى عند بزاف ديال الناس. تنتمنى تدخلوا الانستغرام ديال la marque اريناس، غتكتشفوا حب الناس la marque اريناس.